الدار اللي غتربح مع العمره. اسمحوا لي كنضحك حيت هاد الناس اللي في الرباط كيهضروا معايا في ودني، كيشدوا فيا. المهم انا تنفرش، انا ما عنديش مشكله، تهضر معايا في ودني. يلا نشوفوا واش قالوا لنا ورجعوا شوفوا الدار الاولى اللي غتربح معنا العمره. J'arrive الحاجه سخرتي، j'arrive. في مدينة القلعة السراغنه، عاود لينا الطقوس ديالكم. طقوس مزيانين، كلشي مزيان، الحريره تنعرقوها حريره وتنخرجوا في العشية نتعابزوا. مزيان الحمد لله، بخير وعلى خير. مزيان ça va الحمد لله. بياخذوا بحال المردوخ. مسلسل تاريخي كيدوز نهار الحد على قناة ميدي ان تي في، شنو سميتو؟ تاريخي كيدوز دابا نيت، ما عرفتش. هو البرنامج الاجتماعي الحواري اللي كيدوز على قناة ميدي ان تي في. بحالاش برنامج؟ كيدوز كل نهار من اثنين للجمعه. البرنامج هو ديال ما عنديش، ما عرفتش. شنو سميت البرنامج اللي كتعطى فيه العمرة في رمضان؟ الساعة قبل الفطور. لا، اللي كتعطى فيه العمرة. اللي كتعطى فيه العمرة ديال اللي كندير انا. ديالك انت، السمية ديالك سميتها؟ أنا حمزة فيلالي. حمزة، حمزة. سميت البرنامج. سميت البرنامج ما نسيتو، دائما كنتفرج فيه. شنو هي السلسلة التاريخية اللي كدوز نهار الحد على قناة ميدي ان تي في؟ والله ما عقلت عليها. حلف بالله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بدون حرج، عرفتي كيدوز ميدي ان تي في الى نهار كيدوز برنامج بدون حرج على قناة ميدي ان تي في؟ نهار الاثنين. نهار الاثنين، برافو عليك. هاك واحد الهدية رمزية مهدت لك من ميدي ان تي في، شوية ديال الفاكهه، الا بغيتي تذوق تفضل، مرحبا بك. لا دابا صايمه تيدوي المغرب. نتمنى يكون عجبكم الجو اللي عشنا مع الناس ديال قلعه سراغنه اللي كنشكرهم على حسن الضيافة، وكنشكروا جميع المناطق اللي مشينا لها. وبغيت نقول لكم واحد القضية، حيت وصلوني des messages واش غتجي لهاد المدينة، واش غتجي للمدينه، راه ما نقدروش نمشيو للمغرب كامل في شهر واحد، انا ما كرهتش صراحة، ولكن كنوعدكم الاعوام الجاية نمشيو لمدن جديدة ان شاء الله، ونزوركم فيما كنتم من المغرب من طنجه حتى الكويره باذن الله. باش نشوفوا الدار الاولى اللي غتروح معنا عمره. كمال، شتك ما هضرتش معاك اليوم اخويا كمال، السلام عليكم. يلا نشوفوا الدار اللي غتروح معنا العمرة. اجي شوفوا هاد الدار هادي، ما كاين حتى واحد في هاد الدار، ما كاين حتى واحد. اجي اخويا، اجي كمال، كاينين؟ اسمح لي. السلام عليكم شريف، تبارك الله عليك، كلشي بخير؟ كنعرف فيك وكنشوف في الاذاعة. ياك نقدروا نشوفوا التلفازه دغيا. مرحبا، يلا بسم الله. زيد اخويا كمال، استنى صافي، اجي طلع طلع. ايوا خشيت يدي في الكاميرا، عينيك كامل كانوا يمشيو لك. بسم الله، نقص الصوت. Oh, j'ai vu ma tête dans la télé, c'est génial. Voilà, اجي عندي نقص نقص، اجي. بقيت كنشوف راسي سيت. السلام عليكم. السلام عليكم. كي داير؟ مرحبا بكم. السمية ديالك؟ عبد الكبير. عبد الكبير ماذا؟ بالخديري. بالخديري، كي داير؟ Ça va الحمد لله. كتعاود؟ الحمد لله. شي مزيان؟ الله يحفظك. نسولك واحد السؤال على قناة ميدي ان تي في، على واحد البرنامج غادي نسولك عليه، واحد المسلسل مغربي كيدوز في قناة ميدي ان تي في، ياك؟ والبطلة ديالو نجاح. ما نقدرش نقول لك انا ما عنديش مع المسلسلات اولا. زيد. ولي هز معايا دابا. هو ما عرفتيش؟ شو نشوفوا الدار ثاني. اسمح لي بزاف وتهلا لينا في راسك بزاف، الله يحفظك وتبارك الله عليك، الله يخليك ديما منور الشريف، الله يحفظك، شرف علينا حنا نجي عندك. يلا خويا كمال تسنى. شو باغي تسبقني؟ ايه شكون اللي تنقول سميتك في التلفازه وانت باغي تسبقني؟ ايه وداك الشيء كمال، لا نقش انا راك عارفني في اي لحظة نبدلك. يلا اجيك، عرفتي شنو؟ نمشيو نشوفوا الدار الثانية. قبل ما نمشيو نشوفوا الدار الثانية نخليكم تشوفوا الفيديو الثانية، la capsule الثانية اللي درنا مع الناس ديال قلعه السراغنه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وحنا غنمشيو ناكلوا ولا نديروا شي حاجة. J'arrive الحاجة، وشدوا راسكم، راجعوا. J'arrive. واحد السلسلة تاريخية كدوز نهار الحد على قناة ميدي ان تي في. اش غنقول لك، ما بالنسبة للبرنامج ما لا ما كنتبعش الصراحه، ما تبعتش. شنو هي السلسلة التاريخية اللي كدوز على قناة ميدي ان تي في نهار الاحد؟ نعم. سلسلة تاريخية اللي كدوز نهار الاحد على ميدي ان تي في. ما عمريش انا تفرجت فيها. شنو اسم البرنامج، السلسلة التاريخية اللي كدوز نهار الاحد على قناة ميدي ان تي في؟ السلسلة ولا مسلسل؟ مسلسل بحال. حريم السلطان. وا ماشي، وا dommage، ماشي مشكل. شي حاجة بغيتي تقولها للناس اللي كيتفرجوا في قناة ميدي ان تي في؟ الا عندك شي واحد كيتسالك فلوس ولا شي حاجة قول. هو ملي كيتسالوني فلوس ماشي كثار، غير صحابي. المهم صحابي كاملين كنقول لهم رمضان مبارك كريم، والناس ديال القلعة حتى هما رمضان مبارك كريم ان شاء الله، وعلى المغاربة كاملين يدخلوا عليهم بالصحة والعافيه، وشكرا. هي واحد السلسلة امريكية كدوز على قناة ميدي ان تي في نهار الاربعاء. برنامج؟ سلسله، مسلسل امريكي. كنتفرج فيك مسلسل، لا ما عرفتش سميتو، لا. واحد المسلسل امريكي كيدوز نهار الاربعاء على قناة ميدي ان تي في، شنو سميتو؟ مسلسل، دابا متبعين غير الشرقي والنصاب و les sketchs. عراف. كوميديا ديال عادل امام، وقيلا هو ساعة قبل الفطور، يعني كاع البرامج العربية تقريبا، لا. شنو اسم البرنامج اللي كيجيب المغاربي، اللي فيه المغرب العربي، المغرب الكبير، وكيدوز على قناة ميدي ان؟ جاري جاري. الله عليك، الله. هكا بسم الله، تفضل، هذه هديه من ميدي ان تي في، هديه رمزية ولكن راه احسن برنامج الذي نتابعه في ميديا ان. قول لنا شي كلمة بغيتي تقولها للناس اللي كيتفرجوا في ميدي ان تي في والمغاربة en général. نشكر ميديا ان تي في والطاقم التقني كامل، ونشكر مرحبا بكم في مدينة قلعه السراغنه، ونشكر اخوان ديالي والاصدقاء ديالي وجميع مدينة قلعه السراغنه، وشكرا. نتمنى يكون عجبكم الجو اللي عشنا مع الناس ديال قلعه السراغنه، ناس شو ناشطين ضاحكين بخير. غادي نمشيو نشوفوا الدار الثانية اللي غادي الدار الاولى par exemple في الفقرة الثانية اللي غتربح معنا العمره. نتمنى نلقاو شي فائز. يلا كمل، شوفوا 185، مول الدار 185 يحل، الله يخليك، مول الدار ديال 185 يحل. دير اجي شوف، اجي لو ليا فيسبوك ديال الدار. لا لا، j'adore j'adore. السلام عليكم شريف، تبارك الله عليك، معك ميدي ان تي في، واش نقدروا ندخلوا نشوفوا التلفازه؟ تفضل معايا استاذ كمال، تفضل. اليوم ما غاديش تغربح شي واحد، انا ما نفاكش. دور دور التلفازه، دور التلفازه. اجي اجي، لا لا بقى تما كمان. هاي وزيد زيد. لا. رمضان يجمع الأحباب، رمضان مبارك سعيد. الشركة العامة، يدنا في يدك. بعض المرات ما كنتبهوش للتفاصيل واخا هي اللي كدير الفرق. تضحي براحتها فوق السحور لانها عارفه غدير الفرق. تذوق وهي صايمه باش دير الفرق، واخر ربع ساعة قبل الفطور اكيد كدير الفرق. وملي اختاريتي كنور بالبنة.